اه. حاولوا باش انا توصل هذه الرساله، وبغينا عافاكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش توصل الرسالة رحمه بالجاليه المغربية اللي راها جات لهنا باش ان تدعم الفريق الوطني. غنشوفوا ناس اللي عاد وصلوا. السلام عليكم خويا. ورحمة الله. منين جيتوا اخويا العزيز؟ خويا زين، احنا من مراكش. من مراكش. اييه. جيتوا باش تدعموا الفريق الوطني. خصيصا باش عندك ندعموا. ticket؟ خويا ال ticket غالية بزاف. ما عندكش لدابا؟ خديناها واني غالية بزاف. خديتوها؟ اه. شحال خديتيها انت بيني وبينك؟ وإلا قلت لك بشحال راه غادي راه تخلع. قول لي شحال خديتي. 7500 درهم. 7500 درهم من السوق السوداء؟ اه. انت 7500، انت اخويا؟ لا، ماشي. خديتيها؟ ماشي من السوق السوداء، يعني من الانترنت، من الموقع. 150 الف ريال تقريبا. 7500 درهم، انا مازال ما خديتش، واخدها ب 7500 درهم. اليوم في اخبارك شحال وصلت اليوم؟ شحال وصلت؟ شحال وصلت الاخ من فرنسا؟ 1000 دولار. اش من catégorie؟ ما عرفتش، ما كايناش. ما كايناش. كتبان كتمشي. ما.